ما سنركز عليه خصوصا في علاقتنا أو علاقة الأبناء بالأبوين وبالعائلة هي الأسباب العلائقية، لأن الجوانب الاقتصادية والثقافية والمعرفية هذه نخلوها في أبواب أخرى أو في مجالات أخرى. اللي باش نركزوا عليه اليوم هو الجانب العلائقي، كيف أسيطر وأعقلن وأرشد الجانب العلائقي الذي يجمعني بأبنائي لأعالج مثل الصعوبات التي تحصل في عائلاتنا، المشاكل، العلاقات المتردية ساعات في بعض الأحيان المراهق أو الشاب يمتنع حتى عن الحديث مع أهله، مع أمه أو مع أبيه، يخرج على السيطرة اللي كانت مفروض عليه وهو طفل، يتمرد على تلك السلطة. لماذا؟ هذه مثل هذه الأسئلة ربما سنجيب عنها في قادم اللوحات. المدرسة والعائلة تبذل جهودا وتؤسس لملمح جيد لهذا الشاب أو لهذه الشابة، لكن نفاجأ بعد مرحلة طويلة بذلنا فيها مجهودات، استثمرنا فيها النفيس، بعنا من أجلها كل مكتسباتنا وكل مقدراتنا، لكن نتفاجأ فيما بعد أنه هذا الابن ولا هذه الابنة بعدت ياسر على الهدف اللي رسمناه، وساعات نتبرى من مثل هذا الطفل أو من مثل هذه الابنة. قل لي كيف ذلك؟ ساعات حتى مجرد عدم رغبتي في ذكر اسمي في بعض الأحيان أو في ثقافتنا القريبة ساعات نميزوا هذا ولدي وهذا ولد أمه في بعض لي كونفرساسيون اللي يتموا حتى بالفدكة ساعات ما بين العائلة، هذاك راه ولد أمه وهذا ابني، عندها دلالات ما نوصلوش للحد هذا، أما نجم توصل. نستغرب ساعات شبيه وقع الظاهرة هذه عند هؤلاء في تلفزة، في غيره، فيما نسمع في المجتمع من الحوادث التي تحدث كل يوم، ساعات نستغربها. ممكن ياسر تصير عند أي إنسان، فقط إذا كان ما نتنبؤوش، ما نتوقعوش شنو ممكن يصير إذا كان ما ناخذش الأمور بيدينا. ايش معناتها؟ يعني أملك أسباب السيطرة عليها سواء في جانبها المعرفي والعلمي أو في جانبها السلوكي والعلائقي. مانيش باش ندخل في التفاصيل، أنتم أكثر مني اطلاع على مثل هذه الأشياء التي تمر في التلفزة. السؤال: لماذا يحدث مثل هذا الأمر ومثل هذا الجنوح لبعض الأشخاص، ولماذا يقدر الأغلبية من أبناء على تجاوز تلك المشاكل؟ الحمد لله ساعات ببذل قليل أبنائنا الحمد لله يوصلوا، لكن تقع ظواهر، هذه الظواهر سنأتي عليها فيما بعد. لأن الإنسان يولد على الفطرة، فقط أن تدخل المجتمع وتدخل المحيط ساعات يحيد من غير شعور منه. راهو ساعات حب ياسر لولدي ولا حب ياسر لبنتي هو اللي يهزها للمآل اللي ما كنتش نرضاه، والدلال أول ما ينصح بعدم اللجوء إليه، ندلوا ياسر ولا ندللها ياسر، هذاك منطق الحب، منطق العطف الكبير، لكن يهز للمهالك. بالنسبة للإنسان يولد على الفطرة. ما معنى يولد على الفطرة؟ بمعنى يولد مزود بجهاز مناعة. الجهاز تاع المناعة هذا ينجم يضعف، وينجم يضعف من خلال المجتمع، وأولى عناصر إضعافه ساعات هي العائلة، وأكثر الأحيان هي العائلة. هذا الجهاز يستعمله كل إنسان للدفاع عن نفسه. كيف ذلك؟ هي آليات سيكولوجية نفسية
منشأها ضروري أن ننتبه لها، موجودة في العلوم، يجب أن نستفيد منها ومن الطرق التي نعبر بها عنها حتى نتفادى العديد من المشاكل، أو نربي أبنائنا حتى لا يقعوا في مثل هذه المشاكل. أيضا أبنائنا عادة في أكثريتهم، في أغلبيتهم، يولدون على غرار الأغلبية، أي في حدود 70-80% هذوما هم الأطفال العاديين. إذا الأغلبية بتاع وليداتنا عادة يولدوا في المجال هذا. إذا خلينا في منطقة المدرسة، نواصل في منطقة المدرسة، نقولوا 10 الحاكم يحوموا حول 10، يعني عندهم المعدل. أقل شوي تو يحسن روحه في الثلاثي الثاني، أكثر شوي إذا كان ما ركزش أو ينجم يرتد إلى أقل أو إلى 10. أما الأغلبية اللي هما تقريبا في حدود 70% 80% هما عاديين طبيعيين. نعم سيدي. أنا قلت لك عادي يحوموا حول 10، 9-8 ما يسالش ينجم ياخذ 10. المشكلة وقت اللي يبعد ياسر على 10. الأغلبية كما قلت لك يحوموا حول 10 بالزايد ولا بالناقص شو؟ بال 25% ليش؟ نعم؟ بال 25%. تاع شنو هذه؟ تاع الباك. تاع الباك. خاطر بال 25% حتى 6 تموت. نعم. ثم فئة قليلة عادة نلقاوهم متميزين. عادة في كل مجتمع بشري تاخذ عينة منه تلقائيا أو عشوائيا، تلقى المجموعة الكبرى متقاربين، ثم نسبة ضعيفة جدا تكون متميزة على الآخرين، وثم نسبة في الحد المتطرف الثاني عادة تكون أقل، ناقصين شوي. وهذا في الجانب الذهني العقلي، كما يكون في الجانب العاطفي، كما يكون في جوانب أخرى، مهما كان العنصر الذي نقيم به أبنائنا. إذا كانوا أبنائنا والحمد لله أنه أغلبيتهم في المجال هذا، المفروض أنه الإنسان أو تدخل الإنسان، تدخل العائلة، تدخل المجتمع، تدخل أي مؤسسة من المؤسسات، هو أن تحسن، وعليكم السلام، هو أن تحسن من وضعية هؤلاء. كيف ذلك؟ ما تنجمش تجي لا المجموعة هذه اللي هم عندهم ضعف فادح وتطلعوا طول مباشرة لهذا. مهما كان المجال هذا يتحرك، كل محرك 60 زائلة ولا 60 حصان كما يقول، وانت تحب تحمل عليه أثقال أو تطلع به صعدة أكثر من طاقته متاع 120، هذا المحرك سيحترق. نفس الشيء بالنسبة للطفل، إذا كان في لحظة تحب تهزه من ظاهرة سلبية إلى ظاهرة إيجابية جيدة جدا عند ولد خوك ولا أخوه الآخر، راك ستثير فيه مشاكل أعمق، وربما اللي حبيت تصلحه تزيد تفسر. في باب العلوم يقولون بالتدرج، بمعنى أن هالمجموعة اللي عندهم ضعف يقع مثل هذه. اللي كان تأخذ أنت مثلا عندك 5 أبناء معناتها تحب تتلهى بهم، ولا متدخل اجتماعي متدخل نفسي عنده مجموعة متجانسين من حيث الصعوبات ويحب ينقذهم